صباح النور، صباح الخير. حو تحت الصوفة، قال قد ما وقح، شفتوه كان على الصوفة، نزل عن الصوفة حط الصحن هون حد ال ring light على الطاولة، واللي جاي على الصحن عم يتغندر وبده يطلع يعربش ياخدها. يا بس حرام جوعان وانا شاردة. هو بس انه يحكي نوني يوقف تحت الصحن يعمل أو، طلع عليه للصحن، طلع عليه للصحن، يعني يلا قص الموضوع الكامل، يعني قال لك ردت وما ردت اخر همه. طلع على الوحدة وذكي، اخذ ستيك اللحمة، ياخذ الرز، كان ياخذ الرزات، اخذ ستيك. بضربك بضربك يا حمار، قوم فل من هون. لكشت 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 لكشت، خرب سوقه، طلعوا الوقح، روح فل من هون. شو بك مثل الإعاقة؟ كشت شت. يا عمي أنا ما بحب البسينات، أنا ما بحب البسينات. فل. شو واقف عم تعمل حدي؟ جيت سرقت لي رزقي، عينك عينك بعيني. شو بدك يا حبيبي؟ شو خصك فينا؟ لك لك بده يفوت لجوا. لك اطلع له بسي، لك يا الله يا الله. وحيد الله بدي كسرك، فل يلا اطلع برا. هيدا بده يكفي على بده يكفي على البسينات، على على البوستونات. وقح هيدا البسين. لازمو ترباية. لك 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 هيدا بسين ما بعرفه، ما بعرفه ولا مرة شايفته. يخرب ذوقه شو انه هالمعاق جوالنا الدنيا برا، بكفي انه جوينا انه الدنيا جوا شو بدها، بدها تنظيف. يعني على بكره لازم يجي حدا يعمل من طقطق للسلام عليكم، قد ما الدنيا مكفشله وفيها اخبار. ليكو طلع على السوفا. هي ايه هو راح لعندها. اجا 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 ليكو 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 ضيف الشرف. ما اهلا وسهلا، تعا حبيبي تعا. ليك حبيبي ما تقرب صوبي، ليك اطلع لبرا، اطلع لبرا، يلا روح، هش، يلا روح لهونيك، روح لهونيك، روح لهونيك. لك لا، no no I will kill you اذا بتعمل هيك. لك no no يا جحش يا حمار. ليكو فل فل من هون. لك لك روح، لك انزل، لك فل على بيتك، لك خلص فل يا no no. وحياة الله رح كسرك من القتل. انا ما بعرف اضرب حيوان، لا يعني no no no. Go go go. شو بدك؟ لك خلص ها خدها. ها يخرب ذوقك شو لك هالموع. لك no لك no. انزل لتحت. انزل لا شو انك هالمعاق. كبيت له اللحمة طلع على يا لك روح كده هونيك. يلا go go فل. يخرب ذوقك شو انك هاللسان الوقح. كبيت له اياها لهونيك بده يطلع على الطاولة. روح ما بقى تجوه، ما بقى معي شيء، اخذت اللحمات كلها. شو يعني بحط لك 7 Up، بولع لك سيجارة لترتاح، بعمل لك فنجان قهوة، شو بك؟ قلة ذوقك مش طبيعية، ذكرتني بكثير ناس. هيدا منه بسينتي أنا. شو بدك يا حبيبي؟ إذا تيني لك اللحمة شو بدك؟ بدك الرزات؟ ولا بيشفق القلب، بس إنه بدك كولا. حاطط راسه براس الصحن. ما في اخده بحضن الكلب، منه كلبي، لبسين منه بسينة. ما تنبلع معه اللحمة بلا كولا. اخ يا مين كان يصور هالمشهد بس. شو بعدك ناطر؟ شو ناطر حبيبي؟ What do you need? حسيته رح يهجم علي وحسيته رح ينتشني بايدي. قوم فل من هون بترتيب قبل ما هلا كسرك. No خلص. كتير مش طبيعي. ما في لحمة على الطاولة، في رز. B 13. شكرا. والله بيشفق القلب، بس ما في لحمة. لا ما بقى في لحمة، ما أخذنا اللحمة كلها وأخذها. دينار، thank you دينار. Thank you B 13، شكرا. ايه ما فهمت ايمن. Thank you ايمن. بلشت تشرد؟ ما بلشت اشرد، بس عم بتطلع هيك انه كيف صارت. شارك بقسمة ونصيب؟ لا يا عمري. لك رح تطلع لي روحي ايها البسين العظيم اللئيم اللي منك مزبوط. فل حبيبي، فل باحترام، جيت باحترام، اخذت اللحمات، ما حكينا معك شيء. تعا خذ لك عضه مني مثلا، خذ لك، بدك كاتشي من ايدي تتشبع؟ شو بك؟ اخذت ستيك كلها سوا، انا ما اكلت ستيك اللي انت اكلتها. وقح صاير. في بقلاوه، بجيب لك شوية بقلاوه يا ابو محمد. شكرا guys. معرض الهدايا في كم شغله بعد لازم نسكرها، سكروا لي هن please، خلوني افرح. هيدا بسين، بس هيدا بسين بيشبه كل شيء إلا البسينين. البسين بتعمله تش بيخاف بيهرب، هو شو بتعمله تش ضل محله بيطلع فيك بيعمل لك هيك. تخيلوا شو بعد عندي بمعرضي guys. بدنا بسينة، بدنا 3 كلاب، وبدنا DJ glasses، وبدنا fireworks. ليك والله العظيم أيها القط المش محترم، استضفناك عنا، أخذت اللحمات عن سفرتنا وفلت. No no no, you're a bad boy, you're a bad boy. انتو مش شايفين كيف قاعد ناطرني. انتو مش عم تقدروا تشوفوا شو عم بيعمل هيدا البسان المعاق. شفتوه؟ عمري 23 سنة، حدا شايفه لهالمجدوب هيدا؟ ما بعرف لسه قالك عم يخفى حد صافن حتى هيك ما عاد ما لك. انزال بقى وحياة الله، خلص ما تكون وقح يا زلمة، حيرتني معك. يعني شو هالمعاك هيدا؟ شو اللي براسه؟ عيونه منا حمرا ولا شي، عيونه صفر. اعلان شو لولي عبودي تك. لك no no شت لك شت يا عمي يا شت. يلا go out go out go out go out go out. يلا فل شت فل يا عجلة. هيدا ما عم بفل من هون، دمه تقيل يا اختي. بس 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 لك شو بس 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 بس. تعال تعال. لك لا لا ما تجيبيها من هون دخيلك، بخاف منه ما بحبه. يا عمري انت يا عمري. عم يتغندر. الله ما يحرمني منكم جميعا انتو. guys انا حسكر ال live. okay شو هالبسين هيدا الوقح طلع اخذ الاكلات عن الصوفا وفل. طب ليك قد ايه بحبك معلق عليك. لك لك عم يشرب 7 Up. ولك روح ولك ولك لك لك انزل انزل لتحت انزل لتحت انزل لتحت. no وحياة الله انك وقح. شو بدك خيي شو بدك؟ عمول معروف فل. لك اتركي هلا بعديك. هلا بعديك يا ميتو. ياي شو مهدومة. عجلة هيدا هلا فجأة بيعمل. اي بكرهك زي عني. حطينا فلالين. ايه بعد ما اكل ستيك مين بيفلله؟ لك لك وحيد قلق انك واحد وقح. عن جد انك وقح. ارجع فيت ودعني، ارجع سكت اللي يحجون. انزل من محلك. لك no no اوعى no no. بعمل له هيك باصبعي، بيعمل هيك بده يعضني. يا الله ما بقى تقولي له بس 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 وهو بس بس. يا عمري اموت اموت حيل فدوة. عمري قد ما حبيتي. ما بقى تخبطي. لقلبي. لعالم الحيوان. شوف قد ايه مهضومة هيك بتفتح لها تم عادي بتكون اي بمسك لها شوارب عادي. هي ذكر كل ذكورة بعد. جايز خليني اسكر، بحبكم كثير. لك خلص يا بس بس. ليك حل عنا وحيد الله انا حكسرك. لك لك لا لك سخن. لك وحياة الله اني خلص خليني اقول bye لمتابعيني. عمول معروف فل. مش انك هالمعاق. لا الاوقح من هيك، بس اخذ الستيك خلصها. ايه جرب يطلع على الصحن. قام شلت الصحن لك يا عمي بقى دق فيي بأزق الشعر بدني حل عني ما بقى يا ايه عم يتجدب ليكي. okay بيرجع بده يفوت. لا please بشرفك بقرف منه، خلي حل عني، خلص حل عني بشرفك يا خيي، شو بدك مني؟ okay ليكي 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 ليكي. بدي سكر guys، بدي سكر خلص. اليوم صار لي 4 ساعات فاتحة. لك لك. انزلها تحت، انزلها تحت، انزلها تحت. no حرام ولي وجعتيه. لك ما بقى تقولي له بس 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 please خليني احكي معهم اطلع live حلو please. صار له ساعتين. روح لبرا، go go outside، go outside، go outside. اذا بسجلك بعيونه بيلحق وبيهجم عليك. go outside، go outside، go outside. ليكي وقع. روح روح لبرا، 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 روح لبرا. الله تعا هون عند تاتيانا. please ما بقى تخليه يجي لعندي، لا لا عن جد خلص please بقرف منه. طفشتي حتى لبسان طفش. بده يطفش، خليه حل عني. بدك خسني ينط لنا من شي محل. حاول هونيك هلا مربع عم ياخذ السياسة تبعه. لا عم بيقرب بده يهجم عليك. هيدا بتعرفي بده يصلي لي على الشباك انا ونايمه. حياة الله. طفشت الرجال والبسينات مع بعضهم وهيدا المطلوب. ايه نعم. هيدي البنت نقطة في دموع. هيدا مش ما بعرف، هيدا البسين ما خصنا فيه نحن. يا عمي ما تنكري، ما تنكري بسينا نونو، ما تنكرينا نونو. مين نونو؟ ما عنا بسين ولا شيء اختي بتمزح. نونو نونو تعال قول hi للمتابعين. شو بي؟ نونو اذا بتجي لهون هي سمتك نونو هلا. شو بي؟ ما في. صباح النور، هلا جميعا. good morning. good morning. okay guys، تكبيسكم لليوم ما كان هالقد لازم يكون down بصراحة، لازم نقطع 200,000 تكبيسة ركز guys الصراحة. فهلا أنا حقلكم تصبحوا على خير، بحبكم كتير، شكرا من قلبي لقلبي على وجودكم بال live. شو بدي أعمل؟ بدي ضل قاعدة؟ خليكي. لازم سكر يا عمري، لازم. خلص لازم عنا اشغال. كفي هالقد يعني. نونو نونو come تاتيانا come. مع السلامة يا عمري، مع السلامة. لا ما فينا نحضر sunrise مع بعضنا، خلص بكفي هالقد، صار لي 3 ساعات ونص. I love you all، انتبهوا على حالكم. يلا كلكم اعملوا لي follow، بدي اشوف الاضافات، وبكره رح افتح live واللي بعده حافتح live. مين اكثر حدا حيكون موجود عندي بال live حسوي له اضافه. وهالاضافه في منها ارباح مبالغ ماليه. لا انا ما حكيت هيك اختي، اذا بدها تعطيكم ارباح ماليه انا ما دخلني. 3 دولار على كل متابع. 3 دولار على كل متابع. مين ما عمل لي follow بعد؟ مين؟ بتعرفوا كان عبالي بعد العب جولات، بس بصراحة اذا حدا حكمني اليوم مش رح بتحمل، عرفتوا؟ ف that's why. انا اختها بال comments. okay. بدنا حساب اختي. يلا guys bye، بحبكم كتير كتير كتير. خليكي ما زال الوقت. ما فهمت يا بيت 13. ما خلص تعبت، عم بشرد، بدي سكر، بكرة بشوفكن. okay. انجليكا لك كلهم بال comments انجليكا. You might not can understand anything. قلبي انت الله. guys كلنا تكبيس و share please مع بعض. انت اسمك انجليكا. Okay. كلنا guys رجعت تشتي. وقف وقفة بطل شي مرة بالعمر. تعشينا وتعشى لبسين معنا. ولا تعشى لبسين أكتر مني. أكتر منك أنت. طيب شو بدك تاكلي؟ جوعانة. والله زعلت مشانك والله حبايبي. King thank you. شو بدك حبيبي؟ King شكرا. فيك تفل عني please؟ بوس ايدك. اي رجعت لي على no نزال. لك نزال، لك نزال، يخرب ذوقك شو انك معاق. Wow thank you. نادالو قلبي حنيني وانا اعمل يا ليلو. Wow flowers. Wow King يا King، ارحب ارحب. Thank you thank you. كتير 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 حلو عن جد، شكرا. لا ما بقلك بعدين شوي في فوت. لا ما بحب. Guys كلنا تكبيس و share. معرضي معرضي بعد ما اكتمل، so لازم تشدوا شوي لنكمل المعرض، لأن أنا امبارح ما فتحت. كيفو منه ولا إيه؟ أكيد شكرا لإلك. بدك بعد lion؟ lion؟ لا، ما في lion. بلا، بس أنا lion. هيدا جول، بس هلا أنا بدي ال gift gallery تبعي. وين gift gallery؟ هاي هون. ايه gift gallery. في قصص مسكرين، في قصص مش مسكرين. بعد بدك ورد؟ لا. لا لا، مش قصدي. بدك money gun بعد اثنين، DJ glasses، بدك firework. هلا هن بيقدروا يشوفوا. flying jet. okay guys، يلا تكبيس و share. انسوا ال gift gallery، انسوا كل شيء هلا، بس انه اهم شيء من my gift gallery. وولف وولف، thank you. هي شاغلني من نظرة عين. ما قلبي وحنيني وانا اعمل يا ليلي. معقولة روحي فيها. يا ليلي. يلا guys، تكبيس وال share لل live. okay، لو في اتنين منك هيكونوا اتنين قمرات. هي قمر، لو في ثلاثة منك هيبقوا الأهرامات. يا قمر لو في اتنين منك هيكونوا اتنين قمرات، يا قمر لو في تلاتة منك هيبقوا الأهرامات، لو كان أربعة منك أنا أحب أربع مرات، ويا نجمة لو خمسة منك هديكوا خمس نجمات، ويا ستي لو ستة منك أنا بموت أنا في الستات. بس انتي ما فيش زيك دني واحدة وملكيش اخوات. يا قمر لو في اتنين منك ايه يوسف. اتنين قمرات. Hi.